ده احنا هناخده على 2 بار مليان اسئله ذكاء وانتباه وتركيز وحفظ. يعني هو ما شاء الله كل حاجه موجوده، يعني مش مخلي نفسك في حاجه، كل حاجه موجوده. ده يعتبر من وجهه نظر تاني توبك بعد الكوادراتيك في ذكاء وتركيز وكل حاجه كده. انا محتاج منك قوي المحاضره دي والمحاضره الجايه تركيز بزياده. النهارده احنا بنتكلم على التريجنومتريك يعني حساب المثلثات. وخلي بالك ان التريجنومتريك علم، يعني ده له الجبرا وله جيومتري، ده علم لوحده. يعني ده علم اسمه علم حساب المثلثات. يعني ما تقوليش ده الجبرا ولا جيومتري، ولا الجبرا ولا جيومتري، هو علم لوحده، له الرولز بتاعته وله النظام بتاعه وله الاداء بتاعه وله الشكل بتاعه وله التفاصيل بتاعته، كل ده علم حساب المثلثات. طبعا طالما بنتكلم على حساب المثلثات يبقى اكيد هنتكلم على اشهر تريانجل موجود عندنا، اللي هو الرايت انجل تريانجل. الرايت انجل تريانجل بيتكون من سايد وسايد وهيبوتنس. طبعا الهيبوتنس هو اوبوزيت سايد اوف انجل 9. دايما الهيبوتنس هو اوبوزيت سايد اوف انجل 9. يعني لو جه رسم لي ده كده رايت انجل تريانجل اسمه اي بي سي، خلاص الهايبوتنس اهو اللي هو بي سي. الهايبوتنس از اوبوزيت سايد اوف انجل 9. ماليش دعوه بشكل التريانجل اللي هو هيديهولي، موضوعي أصلا. انما انا فاهم ان الهايبوتنس هو اوبوزيت سايد اوف انجل 9. مهما شقلب بقى شكل التريانجل ده مش موضوع، لازم تبقى عارف والمعلومه دي مهمه. الهايبوتنس is longest side in right angle triangle. هرجع تاني اعيد وزير الامتحان. طالب ذكي وعنده قوه ملاحظه فاهم، هما باكج الثلاثه مع بعض، اي حاجه من الباكج دي هتقل يبقى انا مش هتبص. الهايبوتنس از لونجست سايد ان رايت انجل تراينجل. يجي يقول لك انا عندي رايت انجل تراينجل اي بي 370 بي سي 295 اي سي 427. يبقى الهايبوتنس فين يا شباب؟ الهايبوتنس اسمه ايه؟ اي سي. اي سي، لان الهايبوتنس از لونجست سايد ان رايت انجل تراينجل. هايبوتنس الطالب بيجي له الداتا دي، المعلومه دي مش عنده. السؤال ده سؤال مشهور، المعلومه دي مش عنده، يقول لك طب انا اعرف منين بقى؟ بس كده كده يبقى السؤال راح. عشان كده الهايبوتنس is longest side in right angle triangle. الهايبوتنس is longest side in right angle triangle. الحاجات دي مهمه. كابي بوك اللي جنبك الحاجات دي بتتكتب على طول. دي اول معلومه، دي اول معلومه لازم اكون عارف كويس. تاني معلومه بقى، طبعا زي ما انا لسه قايل لك الرايت انجل تريانجل فيه سايد وسايد وهايبوتنس. لو انا عايز اجيب الهايبوتنس، الهايبوتنس ايكوال سكوير روت سايد سكوير بلس سايد سكوير. السايد ايكوال سكوير روت هايبوتنس سكوير ماينس سايد. طبعا ده اللي هو بايثاغوريان ثيرم، وطبعا ده لازم تكونوا حافظينه صم، لازم تكونوا حافظينه صم. ده بايثاغوريان ثيرم ولازم تكونوا حافظينه صم. هيدي لك رايت انجل تراينجل، هيقول لك ده ب 3 وده ب 5. عايزين نعرف ده بيطلع بكام يا شباب؟ روت 34. ما بنجاوبش على الشات ليه؟ ما الناس بتفكر، مش بنجاوب على الشات ولا ايه؟ طبعا هيطلع بروت 34 اللي هو سكوير روت 5 باور 2 بلس 3 باور، يعني بروت 30. طيب اداك ده برضه تريانجل قال لك ده ب 13 وده ب 5، عايزين السايد ده بكام؟ طبعا هيطلع ب 12. يبقى انا عرفت معلومتين، هايبوتنس از لونجست سايد ان رايت انجل تريانجل، واثنين بايثاغوريان ثيرم. لو عاوز تجيب الهايبوتنس عرفت بعمل ايه، ولو عرفت اجيب السايد او عاوز تجيب السايد عرفت بعمل ايه. طيب لحد كده تمام. نخش بقى في الكلام اللي هو كلام بدايه الشغل. عندي سبيشال رايت انجل تراينجل. السبيشال رايت انجل تراينجل هو تراينجل مخصوص له رول بتشغله. النوع الاولاني اسمه 30 60 تراينجل، هو عباره عن رايت انجل تراينجل في انجل 30، يعني الثانيه ب 6 اكيد، يعني عشان كده هو اسمه 30 60 تراينجل. 30 60 تراينجل ده الرول بتاعه اكس واكس روت 3 و2 اكس واكس روت 3 و2. يعني ايه الكلام ده بقى؟ يعني هو لو اداني ده رايت انجل تراينجل قال لي الانجل دي بسر والسايد ده ب 5، يبقى انا اوتوماتيك ده ب 5 روت 3 وده ب 10. شغال الكلام اوكي مستر تمام. ده النهارده؟ كل صواميل دماغنا مفتحه، الكلام هيحلو النهارده قوي. النهارده المحاضره الجايه الكلام هيحلو قوي قوي. يعني لو اديتك سايد وانجل، انجل فيمس 30 او 6، انا عرفت اقفل التريانجل ده وعرفت اجيب كل حاجه. برضه العكس،
لو انا اديتك قلت لك ده ب 4 وده ب 4 روت 3، تقول لي يبقى دي ب 30 ودي ب 6 ودي ب 8. يعني لو انا اديتك السايد انا اعرف اجيب الانجل، لو انا اديتك السايد اعرف اجيب الانجل، ولو اديتك انجل وسايد اعرف اجيب بقيه الترينجل. ودايما خلي المعلومه دي معاك، اوبوزيت سايد اوف انجل 30 ايكوال هاف هايبوتنس. اوبوزيت سايد اوف انجل 30 ايكوال هاف هايبوتنس. طبعا العكس، ان الهايبوتنس ايكوال دبل سايد اوف انجل 30. فاهم؟ فاهمين يا مستر تمام. من باب الاشتغال. السؤال ده 95% من الطلبه بدون مبالغه حلوه غلط. تسرع من الصعوبه طبعا. اداني ده رايت انجل تراينجل، اداني الانجل دي ب 30، قال لي السايد ده 6 روت 3. عايزين نعرف ده، وركز قبل ما تجاوب. حرفيا 95% من الطلبه جابوه، وركز قبل ما تجاوب. شاطر يا يوسف. ليه يا حمزه؟ ليه يا حمزه؟ ليه يا حمزه؟ ليه يا حمزه؟ ليه يا مريم؟ كل طالب جح قال ان هي ب 6 يدي نفسه قلم على قلم، لان الطلبه جاوبته كده. الطالب عايز يسيب في دماغه قاعده غلط، ان في سايد جنبيه روت 3 وسايد ما فيهوش. هو عايز يسيب كده، وانا قايل لك الامتحان ما هو الا اشتغاله كبيره بس. اصلا الامتحان اشتغاله كبيره بس فقط، بس كده. والطالب مصر انه يسيب في دماغه معلومه غلط، ان السيرتي 6 تريانجل واحد جنبيه روت 3 واحد ما معاه، وهو فاهم انك هتعمل كده، هو فاهم ان انت هتعمل كده. طيب الرول قال لي ايه؟ قال لي ده اكس وده اكس روت 3 وده 2. الاكس هي 6 روت 3، دي الاكس اصلا هي 6 روت 3 دي الاكس. طيب والسايد ده اكس روت 3، يعني ده 6 روت 3 تايم روت 3، يعني ده يبقى 18. فكل اللي جاوب 6 يضرب نفسه على قفاه. مستر ممكن تاني؟ ضربت مستر نفسك على انا قفاك. لسه داخله في حاجه فاتتني. اه طبعا، اه طبعا. ممكن تضرب نفسك الاول على قفاك يا عم زياد. عملت كده يا اه مستر. سيب. ضربت خلاص. اه خلاص. طيب ما سمعتش. طب ممكن تاني عشان مش خاطر عارف عشان اسمع. المايك. اه. أنا مش قدام الناس بقى. الترانجل ده اسمه 36 ترانجل. الرول بتاعه اكس واكس روت 3 و2 اكس. اللي قدام انجل 30 ده يبقى السايد ده اكس روت 3، يعني ده 6 روت 3 تايم روت 3، يبقى ده 18، لان روت 3 تايم روت 3 ب 3. انما الطالب عايز يسيفها في دماغه ان واحده فيها روت والثانيه ما. فالطلبه قال لك ده ب 6، ما هو شيل الروت. هو عارف انك هتعمل كده. فاهمين انا بقول ايه؟ طيب اه اه مستر تمام. لا النهارده معلش يردوا عليا وتجاوبوا وركزوا. محاضرتين فيهم رخامه كتير، رجاء مستر لحد هو كده انا كده فاهم. نعم. لحد كده انا فاهم، هو كده الهايبوتنس ب 9 صح؟ لا الهايبوتنس هيبقى 12 روت 3. حضرتك قلت ان السايد اللي فيها 30 بتبقى هاف الهايبوتنس. طب ما تمام، ما طب هو ما ده هاف السايد اللي قدام انجل 30، يعني اه الهايبوتنس ماشي الدبل يبقى الهايبوتنس 12 روت 3. تمام. ما هو صح، انا قلت اوبوزيت سايد اوف انجل 30 ايكوال هاف هايبوتنس، يعني الهايبوتنس الدبل، يعني الهايبوتنس 12 روت 3. لا افتكرتها الانجل اللي عليها السايد اللي عليه الانجل 30 نفسها. لحد كده تمام. تمام يا مستر. طيب انا ممكن اقول لك كده بقى، يبقى ده بكام؟ ايوه كده. لا 2 اوفر 3 دي جايه منين؟ 2 اوفر 3 جايه منين؟ قصدي 2 روت 3. ده ب 2 روت 3، بس انا مش عايز ده، انا عايز ده. يا ده ب مستر 2 انا روت مش 3. فاهمه حاجه. ما انت جاي متاخر، بس ما انت جيتي متاخر. ما انا الكلام ده اتشرح أصلاً. ما طب انت جيتي ينفع متاخر. حضرتك تشرحي حاجه بسيطه على افهم يعني او احل حاجه؟ بس اما اخلص بس السؤال. ماشي. السايد ده هيبقى 2 روت 3 تايم روت 3، يعني ب 6. تمام يا شباب؟ ماشي يا مستر تمام يا تمام. مستر. احنا بنتكلم يا مريم على سبيشال رايت انجل تراينجل. محاضره اسمها تريجنومتريك، يعني حساب مثلثات. بنتكلم على تراينجل اسمه 36 تراينجل. التراينجل ده رول اكس واكس روت 3 و2، ده الرول اللي بيمشي التراينجل ده. دي انجل 30 ودي ب 6، وده الرول اللي بيمشي التراينجل ده. ركزي بقى يا مريم في اللي هيتقال له. شغاله معاك يا يا مستر. شباب؟ شغال يا مستر شباب تمام. ركز تمام يا بقى مستر. معايا، ركز معاك يا معايا. مستر. معاك. لو انا رسمت التو لاين دول، لاين ده ال واللاين ده كي، التو لاين دول بارلل ولا مش بارلل؟ بارل. مش برر. بارلل، مش بارلل. ازاي؟ ما اصبري يا بابا. انا ما اقدرش اقول ان هم بارلل غير حاجه من الاثنين. لو هو قال لي ان لاين ال بارلل لاين كي، يبقى هو اللي قايل يبقى هم بارلل. او ماشي. انا جبت ده، يعني هنا في ترانسفير، جبت داتا ان الانجل دي ايكوال الانجل دي، يبقى كده هم بارلل. لان انا ثبت ان انجل 70 دي مثلا ايكوال الانجل دي ب 70، ودول الترنيت انجل، يبقى دول بارلل. مش عاملين حرف زد؟
بخلاف كده هم مش بارلل اصلا، بخلاف كده هم مش بارلل اصلا. يعني اللي انا عايز اوصله لك معلومه، ان حضرتك ما تحكمش على شكل الجراف، ما تحكمش على شكل الجراف، هو بيشتغل. يجي الطالب يقول لك دول بره، مين اللي قال لك شكلهم بره؟ ما عندناش حاجه اسمها شكلهم، احنا ما عندناش حاجه اسمها شكلهم اصلا. ما بيحكمنيش قصه ان هم شكلهم دي مش تبعي. اللي يحكمني حاجه من الاثنين، لا اما هو يقول، لا اما انا عندي داتا بتقول. مفيش عندي حاجه اسمها شكله. كويس، التريانجل ده كده رايت انجل تريانجل ولا مش رايت انجل تريانجل؟ الله أعلم. رايت يا مستر. الله اعلم. الراجل قال لك اهو الله اعلم. لو اداني علامه ان ده رايت انجل تريانجل شكرا. لو انا جبت داتا بتقول ان ده رايت انجل تريانجل شكرا. غير كده زي ما الراجل قال الله اعلم. هو ايه؟ الله اعلم. طيب لو انا جاي رسمت لك ده كده، اكيوت ولا اوبتيوس ولا رايت؟ لا مش عارفين لسه. الله اعلم. الله أعلم. حلو. طب انا لو جيت بقى قلت لك دي ب 30 ودي ب 60 ودي ب 9، يبقى ده ايه؟ رايت. رايت. يبقى رايت يبقى ده أنجل. رايت. حلو. الطالب يقول لك ده مش شكل رايت، ماليش دعوه بشكل. هو اصلا في الدايركشن بتاع الامتحان قال لك all geometric shape not drawing to scale. هم اصلا مش مرسومين تو سكيل. يعني انا مديك حاجه بس عشان تتخيل انت قاصد يديهولك كده. الطالب طلع الداتا ان ده 36 تريانجل وان ده هايبوتنس. رجع قال لك ايه؟ هو ده شكل رايت انجل تريانجل؟ اكيد لا. يبقى انا اكيد غلط. بس والعك يبدا من هنا. طالما الداتا اللي عندي بتقول ان ده، او اللي انا جبتها بتقول ان ده 36 تريانجل او اي رايت، هو رايت تريانجل. يقول لي شكله، توصف شكله مش تبعي، مش موضوعي اصلا. شكله اصلا ده مش موضوعي. هو شكله ايه ده؟ مش انت عارف ان الميجر انجل اوف تريانجل بكام؟ ب 180. صح. السم اوف ميجر اوف انتيريور انجل اوف رايت انجل تريانجل يبقى 100. السم بتاع الثلاثه دول 100. ده اكيد شغال الكلام. تمام يا طيب مستر. بص معايا على السؤال ده. عايزك تشرب التريجنومتريك ده، تشربه شرب. هيجي لك 5 اسئله عليه، واسئلته غالبا فيها ذكاء، ولو فيها ذكاء بزياده يبقى ذكاؤه بزياده. فانا عايزك تبقى شربه شرب. عايز اعرف الام دي بكام. لا يا مريم، لا يا مريم، المريمين لا يا مال. شاطر يا حمد. مستر هو انا صح كمل ولا اهو. ايه؟ صح. شفتهاش. بعتها تاني ليه بقى 12 ليه؟ دلوقتي انا عارف ان الصم بتاع الانجلز دي اللي هم 12 ايكوال 100. طلع عملت ديفايد 12 طلعت الاكس ب 15. يعني الانجل دي ب 7 والانجل دي ب 60 والانجل دي ب 9. يعني انا قدامي 36 ترينجل. هنا هو بيفكرك اهو، قال لك نوت دروينج تو سكيل، مالكش دعوه بالمنظر. طيب ما كده يبقى ده الهايبوتنس بقى ب 24. يعني السايد ده ب 12 والام 12 روت 3 ويطلع الاجابه بي. المشكله ان في طلبه طلعته فعلا كده، بس قال لك الشكل ده ما يقولش ان ده رايت انجل تريانجل. اكيد انا غلط. وبدا العك بقى يشتغل لاحلى صوره. هو هنا محترم، قال لك نوت دروينج تو سكيل. يعني خلي بالك، شكل مش هو اللي حاكمك، الداتا اللي حاكماك. الداتا اللي حاكماك مش الشكل اللي حاكمك خالص. انا فاهم. طب مستر معلش، دلوقتي انا عديت الاكس اللي موجودة في التراينجل لقيتهم 12 اكس كلهم ب 180 عشان ده الانتيرير سايدز بتاعهم. فالاكس طلعت انتيرير انجل. الانتيرير عامة بتاعهم اللي هو 2 اكس. انا عارفة ان التلاتة انجل مع بعض بيبقوا ايكوال 180 صح؟ تمام. ماشي، الاكس طلعت ب 15. انا بعد كده استخدمتها في ايه؟ دي 2 اكس يعني دي بقت ب 30. ما هو 2 تايم 15 يبقى دي ب 30. اوكي تمام. 4 تايم 15 ب 60. 6 تايم 15 ب 90. يبقى انا عرفت الريل ميجر بتاع الثلاثه انجل دول. لما عرفت الريل ميجر بتاع الثلاثه انجل دول عرفت نوع التريانجل ده ان هو 36 تريانجل. وانا حافظ الرول بتاعه ان دي 2 اكس ودي اكس ودي اكس. تمام ماشي يا مستر، شكرا. عفوا. مستر معلش تمام يا تاني. شباب. لا نعم. تاني معلش. قول. اول السؤال كله حاجه مش فاهم. ده تريانجل ودي الانجلز بتاعه. جماعه الانجلز دي طلعت 12 وانا عارف ان الميجر انجل اوف تريانجل ب 180. يعني ال 12 اكس دول ب 180. عملت ديفايد 12 يعني الاكس ب 15. حلو. 2 تايم 15 يبقى دي ب 30. 4 تايم 15 يعني دي ب 6. 6 تايم 15 يعني دي ب 9. يبقى ده كده اسمه 36 ترانج. ده الهايبوتنس ب 24. ما الهايبوتنس دايما اوبوزيت سايد اوف انجل 90. يبقى ده الهايبوتنس. يبقى ده هاف هايبوتنس ويبقى ده 12 روت 3. الرول بقى اللي انت تمام شكرا يا مستر.
شغال. شغال. اللي مش فاهم يقول لي مش فاهم، اللي عايز نعيد يقول لي عيد. اكتر توبك بعد الكوادراتيك في ذكاء. ليه يا زياد؟ بص تاني يا بابا يا زياد. ايوه يا مستر. دلوقتي ده ب1 وده بروت 3، يبقى اكيد الانجل دي بصفر، تمام. والانجل دي قدها برضه بصفر، لان طالما اداني 2 لتر يبقى التو انجلز قد بعض. تمام. يعني الانجل دي كلها على بعض بصفر، وده رايت انجل ترانجل، يعني الانجل دي بصفر. طيب ما الهايبوتنس دبل اوبوزيت سايد اوف انجل 30، يعني بتورو. ايوه انا بعتها كده لحضرتك في الاخر رسيم. ايوه، لا انا بتكلم معاك من باب ان انا يعني عايز حد اتكلم معاه وانا بشرح، ماشي يا فانت مستر، بتاخد وتدي معايا. مش هقفل المايك، هفضل معاك أهو. تمام يا شباب. تمام يا مستر. ماشي يا مستر، تمام. يا جدعان يا جدعان، ايوه. هي ذكي فاهم قوة ملاحظة، هي باكج انت داخل عليه، هي باكج انت داخل عليه، وعشان خاطري عشان خاطري عشان خاطري عشان خاطر مستقبلك عام، بلاش عشان خاطر شغل المينتاليتي والاي سولفنج. اي سؤال قبل ما تحط القلم وتفكر عطل نفسك 20 ثانيه احله بعيني. يعني دلوقتي ده ب1 وده بروت 3، يعني دي ب 30 دي قدها ب 30، يعني دي ب 30 يبقى دي ترو. ده اللي انا عايزه، ده الليفل اللي احنا متفقين عليه من اول محاضره، وده اللي انا عايزه. الاي كيو بتاعك لازم يبقى في السماء، لان هو بيدور على الطالب اللي الاي كيو بتاعه في السماء، وانت مش هيعلي الاي كيو بتاعك غير اللي انا بقول لك عليه. حل منتاليتي وايسو. ده انا عايز حاجه تانية. لو انا حليت السؤال بثلاثه حليت البروبلم اللي عندي ب 3 وطلعت الانسر سي، ارجع ابص له تاني اقول انا عايز احله اي سولفنج او احله وان ستيب اون، ان شاء الله هتقعد في 4 دقائق. يقول لي ما انت بتقول الوقت والوقت ومش الوقت والكلام ده. ما انا دلوقتي وانت بتتمرن في الاول هتاخد منك وقت، بعد كده هتلاقي نفسك بتحل. وده اللي انا عايز اوصل ليه، ده اللي انا عايز اوصل ليه. الطلبه اللي امنت بالكلام ده ونفذت الكلام ده الله اكبر، حققت سكورات. اصلا خبراء التعليم الامريكي بتوع امريكا قال لك السكورات دي مستحيل، قال لك ما ينفعش، ما فيش طالب ينفع يجيب له سكور. وجايز انا قلت لكم قبل في امتحان الاكت قال لك مستحيل طالب يعدي 33 من 36 في امتحان الماس بتاع مستحيل، ما ينفعش اصلا، ما ينفع. في ترايل 12 اللي فات عندي بنت جابت 36 من 6، السكور بتاعها طلع مكتوب بالبونت العريض، كاتبين اسمها كده بالبونت العريض كده، رغم ان هو في امتحان الاكت بيكتبوا له سكورات كده، يعني حاجه دي كاتبين اسمها كده بالبونت العريض. بيست سكور ان ذا وورلد. كانت بتحل الامتحان كامل اللي هو 60 سؤال زمن ساعه، كانت بتحله في 27 دقيقه، كانت بتحله كده. ده طالب عادي. اول محاضره في البيجنر خالص بقول القصه دي قامت ضحكه، قالت له هينفع كده؟ قلت له ينفع، ما تيجي نجرب. لما تيجي انا وانت كده نجرب، ينفع، تعالى نجرب. وصلت للاخر بقت شيء مرعب، بقت طالبه مرعبه. بس ده اللي عايز، اللي عايز. في امتحان السات شهر 5 5/12/2020 السات بقى مش البنت مامتها بتفتح تشوف السكور، كاتب لها كده بالبنط العريض يو ار ذا بيست سكور ان ذا وورلد 1570 من 1600، 800 من 800 ماس و770 من 800 الكلام ده بيحصل عادي عادي، طلبه كتير قوي. بس هي الفكره طالب مؤمن بالكلام ده ولا لا؟ الكلام ده فعلا ولا ده مستر بيشجع وبيعمل وبيسوي والكلام ده كله كلام فارغ؟ لا مش فارغ والله ما هو فارغ. بس الطالب عادي. علي الاي كيو بتاعك للاخر للاخر، هتلاقي انت هتحب نفسك، انت هتحب نفسك اصلا، هتحاول تبقى عبقري اساسا. عبقري بقى في حياتك بصفه عامه، طز بقى في التعليم ونيله والسكور والارض. انت في حياتك العامه بقيت عبقري، بقيت شخص شديد الذكاء لحد كده. انا فاهم. اه يا مستر، فاهمين. فاهمين والله يا مستر. طيب معلش انا بطمن. ربنا يخليك. بيجي بقى، احنا قلنا انا بتكلم في سبيشال رايت انجل ترانجل. النوع الاولاني عرف اللي هو 36 ترانجل، وعرفت هيديني الانجل اجيب السايد، يديني السايد اجيب الانجل. النوع الثاني اسمه ايزوسيلس رايت انجل ترانجل. الايزوسيلس رايت انجل ترانجل هو رايت انجل ترانجل في انجل 45، في انجل 45 او في تو سايد. يعني لو اداك رايت انجل ترانجل فيها انجل 45 انت عارف، او اداك رايت انجل ترانجل فيها تو سايد ايكوال انت عارف. الرول بتاعه بقى اكس واكس واكس روت 2. يعني انا لو اديتك ده كده قلت لك الانجل دي ب 45 وده ب 5، يعني ده ب 5 وده ب 5 روت. ولو اديته لك كده قلت لك ده ب 6 روت 2 يبقى ده ب 6 وده ب 6. ليه؟ عشان ده اسمه ايزوسيلس رايت انجل ترانجل، ده اسمه ايزوسيلس رايت انجل. بعرفه ازاي؟ في انجل 45 او في تو سايد ايكوال.
او هو يقول لي ان ده ايزوسيلس رايت انجل تراينجل. طيب في تركتين هنا. التركه الاولى ان يجي يديني ايزوسيلس رايت انجل تراينجل، الطالب حافظ اكس اكس اكس، يجي هو يدي لك الهايبوتنس انتجر ويقول لك السايد ده بكام. الطالب يعطل، ما تعطلش اصلا، اعمل دي ديفايدد روت 2، يبقى السايد ده ب 6 روت 2 والسايد ده ب 6 مش هعطل. يعني مستر، لو قدامك نعم. هي divided root 2 دي constant صح؟ اكيد. طيب يعني انا دلوقتي لو جاي بقول لك كده ده ايزوسل وقال لي ده ب 10، يبقى ده بكام؟ ب 10 روت 2. ايه حماده؟ 5 ب root 2. 5 بنعمل روت 2. 5 روت 2 ديفايدد روت 2، يبقى دي بقت 5 روت 2 ودي 5 روت. دي اللعبه دي اصلا لعبه، يعني دي لعبه هو بيلعبها عليه. خلاص عارف ان الطالب حافظ الروت، هو يجي يديني الهايبوتنس انتجر بقى، يديني الهايبوتنس انتجر. خلاص لو ادالك الهايبوتنس انتجر اعمله ديفايدد روت، لو ادالك الهايبوتنس انتجر اعمله ديفايدد روت، يطلع ده ب 5 روت 2 ده ب 5 روت 2 الدنيا تمام. المعلومه الثانيه دايجونال اوف سكوير ديفايد انتو تو ايزوسيلس رايت انجل تراينجل. يعني انا لو عندي ده سكوير وده دايجونال يبقى ده ايزوسيلس رايت انجل تراينجل وده ايزوسيلس رايت انجل تراينجل. جه في الامتحان قال لك ان الدايجونال بتاع السكوير، الدايجونال بتاع السكوير 20، يبقى الاريا بتاع السكوير بكام؟ والاريا بتاع السكوير سايد سكوير. حلو. السايد ده بكام اصلا؟ السايد ده بكام الاول؟ لا مش ب 400. 400 ليه؟ 10 روت 2. السايد 10 روت 2 والاريا بتاع السكوير سايد سكوير، يعني 10 روت 2 باور يعني 200. مستر ممكن تاني؟ الدايجونال بتاع السكوير بيقسم السكوير لتو ايزوسيلس رايت انجل تراينجل، يعني ده يعتبر هايبوتنس لايزوسيلس رايت انجل تراينجل، اعمله ديفايدد روت 2، يبقى انا عرفت ان السايد ده ب 10 روت 2. الاريا بتاع السكوير سايد سكوير، يعني 10 روت 2 باور 2 يعني هي بتوع. تمام. تمام يا مستر، شكرا. تمام يا شباب. تمام. ماشي يا مستر تمام. طيب البريمتر بتاع التريانجل اللي هو السم اوف 3 سايد، البريمتر بتاع التريانجل اللي هو السم اوف 3 سايد. فجاب يقول لي ايه؟ بريمتر اوف تريانجل از 18 بلس 6 روت 3 وات از لينث اوف شورتست سايد. مستر، هو يعني ايه بارامتر تاني؟ البريمتر السم اوف 3 سايد. تمام. البريمتر معناها السم، ده عموما بقى كلمه بريمتر معناها السم اوف اول سايد، وده تريانجل يعني في 3 سايد. السؤال ده ايسولف، يعني المفروض انك ما تاخدوش في الوقت. لا كده طولت. شاطر يا مستر جماعه. هتبقى 18 بلس 3 روت 3. ايوه احنا عايزين الشورت سايد بكام؟ يعني احنا لما جمعنا الثلاثه سايد طلع ده الفاليو بتاعهم. اقصر سايد بكام؟ ده السؤال. انا عايز اقصر سايد بكام؟ مستر اللي انا بعته ده صح ولا لا؟ ده نيله واطران بعيد عنك. ليه كده؟ عملت نفسي مش واخد بالي، اعمل ايه؟ طيب هو الوقت حاجه من الداتا اللي قدامي في 6 روت 3، يعني الاثنين دول على بعض ب 18، يعني ده ب 12 وده ب 6. لو جمعت دول يديك ده، يعني الشورت سايد انا عندي 3 سايد لما جمعتهم طلع ده الامر. ده ماليش دعوه بيه، بس ده فاهمك ان في سايد ب 6 بس، ويبقى ده ب 12، ولو جمعت دول يبقى هم 18 بلس 6 روت 3. شغال الكلام؟ تمام يا مستر. تمام. يبقى انا كده عرفت ان انا عندي سبيشال رايت انجل، ودول نوعين. النوع الاولاني اسمه 36 تريانجل، والنوع الثاني اسمه ايزوسيلس رايت انجل تريانجل. كل ده انا بتكلم في التريجنومتريك اللي هو حساب المثلثات بارت 1. طيب عندي بقى مين تريجنومتريك. لو انا عندي ده رايت انجل تراينجل اسمه اي بي سي، لو انا بتكلم على انجل سي السايد اللي قدامها ده اسمه اوبو، كده كده اوبوزيت سايد اوف انجل 90 اسمه هايبو. بس لو انا بتكلم على انجل اي، طبعا الكلام اتغير، بقى السايد ده اسمه اوبوزيت. طيب والسايد اللي جنبها ده اسمه ادجيت، يعني اللي قدامها اوبوزيت واللي جنبها ادجيت. وانجل سي ده برضه اسمه ادجيت. حلو. يعني لو انا عندي ده رايت انجل تراينجل اسمه اي بي سي 3 4 5، يبقى الاوبوزيت بتاع سي بكام؟ 3. حلو. والاوبوزيت بتاع ايه بكام؟ 4. 4. والادجيسنت بتاع ايه بكام؟ 3. والادجيسنت بتاع سي بكام؟ 4. وفي كل الاحوال الهايبوتنس بكام؟ 5. طيب. دكتور انا مش فاهم حاجه. نعم. مش فاهم حاجه. حط ايدك على انجل سي. تمام. الاوبوزيت يعني اللي قدامها، ادجيسنت يعني اللي جنبها. تمام. فالاوبوزيت بتاع سي بكام؟ 3. بكام؟ 3. 3. والادجيسنت بكام؟ 4. حلو. طيب لو انا بتكلم على انجل ايه يبقى الاوبوزيت بكام؟ 4. والادجيسنت بكام؟ 3.
خلاص تمام، شكرا. استنى بس، والهايبوتنس في كل الاحوال بكام؟ طيب لان هو اوبوزيت سايد اوف انجل 90. فهمت؟ تمام. تمام. تمام يا شباب. تمام. في بقى عندي ريليشن بتجمع الكلام ده. الساين ايكوال اوبوزيت اوفر هايبوتنس، الكوزاين ايكوال ادجيسنت اوفر هايبوتنس، التان ايكوال اوبوزيت اوفر ادجيسنت. دول عشان تسهيل الحفظ، يعني هم لهم كده تيمه بتجمعها اللي هم بيسموها سوها كح. سقط والله ده حسب ما حد قالها لك بقى، لكن هي اصلا ده اكسبريشن بقى له 1000 سنه. حلو. ما في بيقول لك سوها كهرباء تقى، يعني حسب بقى ما كل تيتشر بيقولها بالطريقه بتاعته. لكن دي سوها اللي هي ساين اوبوزيت هايبوتنس، كح يعني كوزاين ادجيسنت هايبوتنس، تق يعني تان اوبوزيت ادجيسنت. لو انت مش هتعرف تحفظهم على خلاص. فهي اصلا اسمها يعني هي في المراجع الاجنبيه من 1000 سنه اسمها كده سوها، لان العلم ده قديم. والعلم ده على فكره علم عربي خالص. العلم ده علم عربي خالص، يعني هم نقلوه مننا، لان العلم ده اللي حطه محمد ابن موسى الخوارزمي. العلم ده اللي حطه محمد ابن موسى الخوارزمي، هو اللي حط علم حساب المثلثات ده، وهو اللي حط علم الجبر، وهو اللي حط علم اللوغاريتمات، وهو اللي حط علم الباور. وهو يعني راجل عبقري ما شاء الله عليه، كان قاعد بس حياته كلها يطلع علوم وخلاص. هو اللي عامل الماس. فده نعم. هو اللي عامل الماس. لا، في حاجات بقى في الماس فروع هو ما عملهاش، اللي هو الديفرنتيشن والانتجريشن والكلام ده. لكن العرب في العصور الوسطى كانوا هم اذكى العالم، ودول اوروبا دي كانت اصلا عايشه في ظلام مدقع، وكانوا يعني كبرهم جحش، ما كانوش عارفين حاجه اصلا. واحنا في العصور الوسطى كنا ساده العالم، كنا ساده العالم بجد، اسياد العالم في العلم، اسياد العالم في العلم. واللي اوروبا عايشه فيه النهارده ده العلم اللي احنا عملناه، ده العلم بتاعنا اصلا. هم خدوه طوروه وتقدموا بيه، واحنا للاسف رميناه في الزباله. لكن العلم ده، العلوم بتاعتنا في العصور الوسطى كان في علماء عرب حاجه يعني يخرب بيت كده، وكانوا ايه بيجيبوا الكلام ده كله من غير كالكوليتر ومن غير بتاع ومن غير حاجه كده وخلاص. هو قاعد كده ورقه وقلم ويظبط الدنيا ويطلع لك علم وهو قاعد. او يطلع على البحر، دي حقيقه انا مش بهزر، كان بيطلع على البحر معاه عصايه ويقعد على الرمل بتاع البحر يطلع سيرم وهو قاعد، وده يقول لك قد ايه هم كانوا عباط. المهم ان انا دلوقتي عندي ساين كوزاين تان، ودول انا حافظ الموضوع ده بقى. كمل اسئله عليه عيش حياتك، كمل اسئله عليه عيش حياتك. الشكل الاولاني ان يجي يديني ده تريانجل اسمه A B C، يقول لي ده ب 17 وده ب 8، ويقول لك انا عايز ساين ايه. الساين اوبوزيت اوفر هايبوتنس. طب الهايبوتنس عندي ما عنديش اوبوزيت، هجيب الاوبوزيت بايه يا شباب؟ بايثاغورس. بايثاغوريان ثيرم. يعني ده هيبقى سكوير روت 17 باور 2 ماينس 8 باور 2، هيطلع ايكوال 15. الساين اوبوزيت اوفر هايبوتنس، يعني هي تبقى 15 اوفر 7، ويبقى ده اللي هو عايزه. مفهوم انا بقول ايه؟ طيب اه يا مستر سهل. ما هو النهارده بلاش سكوت، تمام يا ما مستر. تكلموني النهارده، حاضر. صالحوني النهارده، والحصه الجايه وخصموني اللي بعدها. لا يا مستر نقدر. اهو يا عم، ما انا بتكلم بس محتاج كلام، حاضر. بجد محتاج كلام. حاضر يا مستر، احنا معاك. ممكن يسهل الامور على كده. ما انت عارف ان اي توبيك بيجي ايزي ميديوم هارد، اي توبيك بيجي ايزي ميديوم هارد. وممكن هو يجيب لك كل حاجه جاهزه اصلا، يعني ممكن يجي يعمل لك ده كده، يقول لك 6 8 10، يقول لك ده تريانجل اي بي سي، ويقول لك عايز اعرف كوزاين سي، وهو جايب كل حاجه جاهزه. الكوزاين ادجيسنت اوفر هايبو، يعني 8 اوفر 10، يعني 4 اوفر. يعني ممكن يجيب لك سايد ما اجيبه بايثاغوريان واجيب اللي هو عايزه، وممكن هو يديني الترانجل كله جاهز. كويس. تمام يا مستر. تمام. طيب ده انا كل ده بتكلم على المين تريجنومتريك فانكشن، كل ده انا بتكلم على المين تريجنومتريك فانكشن. ممكن يديني في شكل تاني بقى، يجيبها وورد بروبلم، يقول لي ده ايفل تاور، الهايت بتاعه 320 في شخص واقف هنا، ميجر انجل اوف اليفيشن اوف توب اوف تاور، لقاها 70 ديجري، وات از ديستانس بتوين ذا مان اند بيز اوف تاور. السؤال ده اللي هو التريجنومتريك وورد بروبلم، هو لعبه واحده. حط ايدك على الانجل، قول هو مديني ايه وعايز ايه. مديني اوبوزيت وعايز ادجيسنت. ايه الرول اللي انا عارفه فيه اوبوزيت وادجيسنت؟ التان، يبقى تان 70 ايكوال اوبوزيت اوفر ادجيسنت. دايما لما تحب تجيب دينومينيتور اعمل دي ديفايد، يعني 320 اوفر تان 70 ايكوال حاجه من الاثنين بقى، لا يديها لك كده في التشوز
لا يجيبها نمبر، يعني ممكن يديها لك كده، يا اما يديها لك فاليو. طلع لي الفاليو ده بكام؟ 116.47. يعني لا يدي لك دي لا يدي لك، يعني انت طلعت الانسر اهو، ما لقيتوش هتلاقيه مديك فاليو، طلع الكالكوليتر شغال. المهم اللعبه عندي هي لعبه واحده. مستر معلش حط ممكن تعيد ايدك السؤال ده عند تاني؟ الانجل، ما انا بقول اهو، حط ايدك عند الانجل، شوف مديلك ايه وعايز ايه. اداني اوبوزيت مع ادجيسنت يبقى هو عايز تاني، اداني اوبوزيت مع هايبوتنس يبقى هو عايز ساين، اداني ادجيسنت مع هايبوتنس وعايز كوزاين، واللعبه تنهي على جه قال لي ده. مستر معلش، ها ما هو في السؤال اللي فات كان مديني سايد واحد. ما هو مديك اوبوزيت وعايز ادجيسنت، ما هو السؤال اللي اهو، هو اداك اوبوزيت وعايز ادجيسنت. طيب اوبوزيت وادجيسنت ايه الرول اللي انا عارفه اللي فيه اوبوزيت وادجيسنت؟ تاني. هترد يا ابني التاني خلاص، هو كده كده هيديك النون، واصلا كده كده في النون في الموضوع، هو كده كده هيديك النون، بس انت بتحط ايدك تشوف هو مديك ايه وعايز ايه. تمام. يعني انت اللعبه كلها انت بتقول كده مديني ايه وعايز ايه. انا عند الانجل اهو مديني اوبوزيت وعايز ادجيسنت، ايه الرول اللي انا عارفه فيه اوبوزيت وادجيسنت؟ تاني خلاص. تمام بص شكرا. تاني بص تاني، عشان قال لي ده ماونت ارتفاعه 150، عامل شادو مع الارض بانجل 55. في ولد واقف هنا واخوه واقف هنا، قال لي وات از ديستانس بتوين تو براذر. حطيت ايدي عند الانجل اهو مديني اوبوزيت وعايز هايبوت، ايه الرول اللي انا عارفه اللي فيه اوبوزيت وهايبوتنس؟ طيب. الساين، يبقى ساين 55 ايكوال اوبوزيت اوفر هايبوتنس. عايز اجيب دينومينيتور بعمل ده ديفايدد، يبقى ده 150 اوفر ساين 55. لقيت كده في التشوز تمام، ما لقيتش اجيبها على الكالكوليتر بكام؟ تطلع بكام؟ 183.11. 183.11. مستر انا ما عنديش مشكله في الحل قد ما انا عندي مشكله يعني في الايساي اللي بيكون مكتوب او البروبلم اللي بيكون مكتوبه، وانا مثلا يعني مش انا يا بعرف هي بابا بص يا بابا بص يا دي اللي هو بابا عايزها فوق ولا تحت. يا بابا، طب ما اتفضل يا مستر. تسكتي بقى، ما انا فهمت خلاص، اه معلش. ما انا فهمت. اي سؤال بيجي لك في جراف او تيبل، انا باخد الداتا من الجراف او من التيبل، كل حاجه هتلاقيها قدامك. انا اصلا الورد بروبلم انا مش هقراه لحد، واحنا قلنا الكلام ده كذا مره في السيستم اوف ايكويشن وفي الكوادراتيك وفي اللينير. انا مش هقرا الورد بروبلم اصلا، ولا انا عندي مشكله في قراءه، انا اصلا مش هقراه. انا باخد الداتا وابص على اداه الاستفهام اشوف هو عايز ايه بس. واي سؤال في تيبل او جراف انا ماليش دعوه بيه. تمام يا مستر شكرا. انا باخد الاكستراكت داتا بس، هنا على كده هتشوفي دلوقتي. انا مش عايز الورد بروبلم يبقى فيها مشكله. وبعدين انا عايز برضو في نقطه، انت عارف اي توبيك هيجي ايزي ميديوم هارد، اي توبيك بيجي ايزي ميديوم هارد. امتحان السات النهارده والاي اس تي امبارح للاسف الامتحان جاي طبعا ممتاز، يعني ما فيش فيه حاجه. طلبه قال لك احنا ركزنا على المسائل الصعبه، لما جه السهل ما عرفناش نحل. وانا منبه على الكلام ده، اتفه شيء في الدنيا يجي والمتوسط يجي، لان ما فيش امتحانات صعبه دلوقتي خلاص، اي حاجه بتيجي انت متوقع اي حاجه. الطالب يقعد يركز على الصعب، يقول لك ما انا لما اعرف احل الصعب، لا السهل وانت مش عارف تحله هو بقى صعب لانك مش عارف فكرته. يعني طلبه بعتلي النهارده قال لك يا مستر معلش احنا ركزنا على الصعب، وانا قلت الكلام ده غلط، بس هو الطالب بيركب دماغه بس. قلت يا جماعه ما حدش يركز على الصعب ويقول لك اللي المستر بيقوله السهل ده ما بيجيش، لا بيجي، كله بيجي، بس الطالب هو اللي صح والمستر ده مش صح. طز بقى في الخبره وطز في السنين دي كلها لا انا صح هو المستر اللي ويطلع النهارده يبعت لك الفويس انا اسف يا مستر سامحني اصل انا ركزت على الصح. على حظك جالي امتحان سهل، انت السهل بقى بالنسبه لك بقى صعب، هو بقى خلاص انت عايز اسئله تشتغل فيها، هو جاب لك اسئله مباشره ما انتش عارف تعمل فيها ايه، ودماغك صور لك ان مش معقول الاجابه كده. قلت لكم مره قال لك ايه بلس ايه باور 2 بكام؟ 95% من الطلبه حلته، ويمكن اللي حله صح الطالب اللي بيهم. يعني هو قال لك ايه باور 3 2 ايه باور 2 ايه بلس ايه باور 2 3 ايه. يمكن الطالب اهو، ما انت جبتها غلط اهو، الطالب اللي بيهبط بس ممكن هو اللي جابها صح وكله جايبها غلط اهو، انتوا كمان جايبينها غلط. دول نوت لايك ترم، لا بيتجمعوا ولا يطرحوا، هي ما لهمش اصلا حاجه، هي ما هم دول اصلا نوت لايك، لا بيتجمعوا ولا بيطرحوا ولا بيجرى لهم حاجه. ايه بلس ايه باور 2 هي ايه بلس ايه باور، اصلا هي ايه بلس ايه باور 2 عامل فيها ايه؟ ولا عامل فيها حاجه ولا اعرف اعمل فيها. هم دول نوت لايك ترم اصلا ما لهمش معنى، هم هي. وانا لما اجي اقول لك 5 جنيه بلس كراسه يبقى هم ايه؟ 5 جنيه كراسه ولا ما هي ما اعمل لك فيهم ايه؟ ما هم زي ما هم زي ما هم مفيش فيهم حاجه، هو ما فيش حاجه تتعمل. معايا 5 جنيه ومعايا كراسه مجموعهم كام؟ هم 5 جنيه زي الكراسه، عامل فيهم ايه؟ الطالب بيجي هنا يعطل، ما هو اصل هو عايز ذكي بس، ما هو يعمل ايه؟ انت تقول الحاجات الهبله دي ما بتجيش بقى،
لا بتيجي. السؤال ده لما جه 95% حلوه، وفي طلبه الله اكبر قفلوا الامتحان كله ما عدا السؤال لغه. فركز في كل حاجه، كل حاجه تيجي انت يعني اي شيء انت متوقعه. لحد كده انا فاهم ايه. تمام. يجي لك كده عادي يقول لك انا عايز تان بي، التان اوبوزيت اوفر ادجيس. خلاص ليه بقى يا عم يوسف؟ التان اوبوزيت اوفر ادجيس يعني هي سي اوفر ايه، يعني الانسر جي. خلاص ما عنديش مشكله. سيب القلم بقى، سيب القلم لو سمحت. الطلبه لما راح لهم السؤال ده في الهوم وورك، الطلبه قال لك ده السؤال ناقص ده، السؤال ناقص ده ما فيش ارقام. طب انا اعمل ايه؟ ده ما فيش ارقام. طبعا عشان الطالب ده هو قال لك سكوير، يعني الداتا كلها جت خلاص، ده سكوير يعني الاول سايدز ار ايكوال اللينث، الاول سايدز ار ايكوال اللينث. تمام. والتان اوبوزيت اوفر ادجيس يعني تان اكس ايكوال كي اوفر كي يعني ايكوال 1. ده حل تاني. احنا قلنا ان الدايجونال اوف سكوير ديفايد ات انتو تو ايزوسيلس رايت انجل تراينجل، يعني الانجل دي ب 45. اكتب على الكالكوليتر تان 40 تطلع بواحد. الطالب ما اداش لنفسه اي فرصه يفكر، مفيش فرصه تفكير. قال لك الا فين الداتا، عايز ارقام بس. يا مستر ده السؤال معلوش ارقام، ما ان شاء الله ما كان عنده مالك سكوير. يعني انا السؤال احله بطريقتين اساسا، ده سكوير اول سايدز ار ايكوال يعني ده قد ده. طب ما التان اوبوزيت اوفر ادجيسنت يعني كي اوفر كي ب1. ده ايزوسيلس رايت انجل تراينجل دي ب 45. تان 45 على الكالكوليتر ب1. فاهمين بقول ايه؟ طيب اه يا مستر تمام. سيب القلم بقى كله، يسيب القلم خالص، سيب القلم خالص، يعني اوتوماتيك كده سيب القلم خالص خالص. حل لي السؤال ده بعينك، ما تحلوش غلط. فكر وما تمسكش القلم. انت كده فكرت ازاي يعني؟ لا حمزه فكر ولا مالك فكر تفكير جاي ولا زياد فكر. ياد الخير الواد يوسف ده جدع ما شاء الله. شوشو حمزه فيها حمزه. مالك يا حمزه؟ يا بتهنج على الساعه كام؟ ليه يا احمد؟ مالك؟ مستر ابعتها لحضرتك تاني. شفتهاش تاني؟ مالك؟ ايوه بس دلوقتي ده كوزاين، الكوزاين ايه يا بابا؟ adjacent over جميل. واي لتر تحتيه 1 صح؟ تمام. يعني الادجيسنت اسمه يو صح كده؟ اه والتان اوبوزيت اوفر ادجيسنت، والادجيسنت اسمه يو، يعني معنى كده الانسر صح. ما انا عملتها كده بس لخبطت الدنيا شويه. لخبطت الدنيا، ده انت لخبطتها خالص. اه ما انا والتاني خدت والتاني بيقول لك بهنج على 6 ونص. ماشي، ما هو خليه يهنج 6 ونص، احنا بقينا 7 الا ربع، يبقى هو مهنج رسم بالربع. انت بتفكر كده، الكوزاين ادجيسنت اوفر هايبوتنس، اي لتر تحتيه 1 يعني الادجيسنت اسمه يو. التان اوبوزيت اوفر ادجيسنت، خلاص يبقى اي حاجه تحتها يو واحده بس. هو عايزها تتحل كده، اصلا هو عايزها تحل كده، بدليل انه ما جابلكش غير واحده بس فيها يو في الدينومينيشن. انا بقول لك حلها. فاهمين انا بقول ايه؟ طيب اه يا مستر. مستر تمام. القاعده اللي انا هقولها دي مهمه جدا، دي فيري امبورتنت. هايت اوف ايزوسيلس اور ايكوالاترال تراينجل بايسكت ذا بيز اند فيرتكس انجل. لو انا عندي ده ايزوسيلس تراينجل او ايكوالاترال تراينجل، الهايت بايسكت ذا بيز، يعني لو البيز دي كلها ب 10 يبقى ده ب5 وده ب5. كلمه بايسكت يعني ينصف، كلمه بايسكت يعني ينصف، يعني بيخليه نصين قد بعض. وبايسكت فيرتكس انجل يعني لو دي كلها ب 80 يبقى دي ب40 ودي والقاعده دي مهمه جدا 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 جدا، وما تنساش الهايت of isosceles or equilateral triangle bisect the base and bisect vertical. الايكوالاترال تراينجل all sides equal اللينث، all sides equal اللينث كلهم قد بعض، all angles equal. يعني معنى كده ان انا لو رسمت هايت في الايكوالاترال تراينجل، الانجل دي كده بقت ب 30 ودي ب 30، يبقى كده انا عندي 36 تراينجل. يعني لو قلت ده ب 10 يبقى ده بكام؟ ما لحقناش ننسى اكيد. نجيب انا يا مستر. بتن برضه. ده اهو يا حماد، ده اهو الهايت ده بكام؟ 20 ليه بقى 20 ليه؟ يبقى 5. يا ولا ما هو ايوه. الرول دي اكس ودي اكس روت 3، يعني دي تبقى اه 10 روت 3. ايوه يا لقيتوا مستر. تنسوا؟ انا حليتها صح اهو يا مستر. ليه؟ ما انت مهنج ب6 ونص، هتحلها صح ازاي؟ ما انا كاتبها اهو. ما طيب جت كده وخلاص، انت لا مهنج والله ما اصلا. جت كده. بنتعامل معاك دلوقتي كطالب مهند. شكرا. شغال الكلام ده. شغال يا مستر. على فكره هديك دلوقتي سؤال، مش دلوقتي حالا، يعني يعتبر اشهر سؤال في امتحان السات، لا يخلو منه امتحان. خلينا واحده بص كده على السؤال ده. احنا معانا طالب تاني اسمه حمزه غير حمزه اللي معانا ده. حمزه مهند طبعا. بريمتر اوف بوث تريانجل يعني الصم بتاع السكس سايد
ليه يا زياد؟ ليه يا مريم؟ ليه يا مريم؟ ايوه يا يا مستر. مريم ايوه. الوقت ده ايزوسيلس تريانجل، الهايبوتنس ب 9 روت 2، يعني ده ب 9 وده ب 9، ده اول تريانجل. الثاني 36 تريانجل، الشورتست سايد ب 4، يعني ده 4 روت 3 وده ب 8. هو عايز الصم بتاع دول كلهم، يعني هو عايز 9 روت 2 بلس 9 بلس 9 بلس 4 بلس 8 بلس 4 روت 3. انا جبت بتاع تراينجل واحد كنت فاكراهم قد بعض. لا، واحد ايزوسيلس واحد 36، ما هو قايل لك أهو. ماشي. اجمع دول كلهم بقى يطلع الانسر ايه؟ ما انا جبتها صح اهو يا مستر. ما انا قاعد اقول احنا معانا حد اسمه حمزه تاني غير حمزه بتاعنا، محدش رد. لا يا قلت يا مستر، حمزه يا ازاي؟ مهنج. ايه؟ اصل انا مش مهندس يا مستر، انا اسمي ما حمزه هو فالدين عادي. ما انا عارف، ما انت اللي قلت لي انا بهنج من 6:30 وانا اللي قلت. يبقى بعد 6:30 الدنيا بتحلو يعني. بتحلق يعني هي اللحظه، هي بتبقى تهنيج رباعيه. لحظي. بس انت طالب ممتاز وجميل، ما شاء ربنا الله يخليك. عليك. بجد يعني السؤال ده يعني تقريبا 99.9% من الطلبه حلوه غلط. مش لصعوبة السؤال، مش لصعوبة السؤال، هو تسرع الطالب بس اهو. وحد والمعلم والاخ مالك اهو حله غلط ما شاء الله، ورجع صلح حاله اهو. يا دي الخيبة، يا دي الخيبة، لا مؤاخذة لا مؤاخذة. بعت لحضرتك يا هنبعت مستر فين؟ الإجابة. ما شفتهاش يا عم يوسف والله. دلوقتي انا عايز اقول لك على معلومة مهمة جدا. طيب ممكن اقف دقيقة بعد اذنك؟ اسمع بس المعلومة اللي اقولها. لو هو ادالك فراكشن مش هو الريل نمبر اللي على الجراف، يبقى السؤال ده على طول سؤال ريش. طالما ادالك فراكشن مش هو الريل نمبر اللي على الجراف، يبقى السؤال ده على طول سؤال ريش. طيب هو قال لي ان تان بي 3 اوفر 4، تمام. التان اوبوزيت مع ادجيت، هو اداني الاوبوزيت ب 6، اعمل كروس يبقى ده بقى 6 تايم 4 اوفر 3، يعني السايد ده بايه؟ الطلبه لقت 8 قامت مختاره الاجابه بي. هو مش عايز ده بكام، هو عايز بي كيوب كام. الطالب ما خدش باله من دي. الطالب اول ما طلع 8 ولقى 8 اختارها وخلاص. هو عايز بي كيو اللي هي سكوير روت 6 باور 2 بلس 8 باور، يعني ايكوال 10. طب مستر لو انا ما حلتوش على اساس ان هو ريشيو، يعني انا اول ما شفت 3 over 4 فهمت ان هو في السمبلست فورم، يعني ال QR ب 6 وال PR ب 8. ما دكتوره هيجي لك ساعات ارقام رخمه. هحتاج ان اللي انا انت اللي انت عملتيه ده فل كطالب بقى، دماغه فايقه ورايقه وتمام، انت فل. بس ابقى عارف الطريقه، عشان ساعات بيجيب ارقام رخمه، فلو جاب ارقام رخمه مش هقدر اجيب الريليشن. لكن طالما انا فاهم القاعده الاصليه، فاهماني؟ انت ايوه. قلتي ده ب 3 ودي ب 6، يبقى هي دبل، يبقى دي ب 8. بعد كده اعمل بايسجاري انا اجيب ده ب 10. انت صح 100%، بس ابقى انا فاهم الطريقه، علشان ساعات بيجي ارقام اصلا مقرفه حلو، فمش هعرف اجيب الريليشن هيبقى فيها ديسمل وكده. يعني بص كده معايا. طب هو مستر معلش ينفع تقول الطريقة تاني؟ دلوقتي طالما هو مديك فراكشن مش هو الريل نمبر اللي على الجراف، يبقى ده سؤال ريشيو. اوزع الفراكشن دي تان، يعني اوبوزيت مع ادجيست. هو مديني الاوبوزيت ب 6، اعمل كروس يبقى دي 6 تايم 4 اوفر 3، يعني الريل نمبر بتاع السايد ده ب 8. هو مش عايز ال 8، هو عايز الهايبوت، يبقى هو سكوير روت 6 باور 2 بلس 8 باور 2، ويطلع ده ب 10. تمام ماشي شكرا. مريم زميلتنا قالت انا حليتها اي سولفنج، قلت لها زي الفل. بس انا كده كده عارف الدنيا ازاي. جاي بيقول لي ايه؟ if sin c equal 17 over 24 what is AC؟ وجاء اداني ده رايت انجل تراينجل اسمه A B C، وقال لي ده ب 15، وقال لي وهو عايز ده بكام. طالما الفراكشن اللي مديهولي مش هو الريل نمبر اللي على الجراف، يبقى السؤال ده سؤال ريل. الساين اوبوزيت مع هايبوتنس، هو مديني الاوبوزيت يبقى ده ب 15، اعمل كروس يبقى ده 15 تايم 24 اوفر 17. الانسر هو الريل نمبر بتاع الاي سي، اللي هو يطلع بكام بقى؟ كام؟ 21.2. ليه 24.17؟ حد يدي انسر صح بقى. 21.17. يا دي الخيبه، ده طالع 20 نمبر، بس هي طالعه 21.17. اولي بقى ديسمل شوفها كام. تمام يا شباب؟ بس يا مستر هو يعني ال- مم. الرقم اللي احنا طلعناه اللي هو 21.17 ده، مم. الرقم ده يعني ايه الرقم ده ايه هو؟ بي سي مثلا ولا اي سي ولا ايه؟ ده الاي سي، مش ده الهايبوتنس؟ مش دي ساين؟ اه مش دي ساين؟ الساين اوبوزيت مع هايبوتنس. ايوه طيب انا معايا اوبوزيت من الجراف، عندي الاوبوزيت 15 وعايز الهايبوتنس، تمام ماشي بس. بس عملت كروس
يبقى اللي انا جايبه هنا الهايبوتنس، ما انا عندي 3 وعايز اجيب الرابع. ايوه ايوه. طيب شغال. مستر، اه يا مستر. ايوه. هو احنا ليه يا مستر مش عملناش اللي هي 21.18 ليه 17؟ هم اللي قايلين، انا ما عملتهاش على لا انا الكالكوليتر. قصدي يعني مش حضرتك تقريبا كان في درس اللي هو بيبقى اللي هو لو بعد الرقم 17 مثلا من 5 لحد 10 لا يا وعاوزين بابا، نشيل ده لو كل قال لك ده، لا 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 لا، ده لو قال لك ابروكسيميت. يعني ده حاجة وده حاجة. اه لا لا، هنا لو قال لك ابروكسيميت او قال لك تو نيرست كذا بعمل ابروكسيميت، ما قالش خلاص يبقى هو الانسر اللي طالع له. تمام. مستر انا مش فاهمة البروبلم دي قوي. يعني ايه مش فاهم؟ انت بتوزعي يا بابا، طالما لقيتي فراكشن مش هو الريل نمبر اللي على الجراف، عرفت ان ده سؤال ريشيو. بتوزعي الساين اوبوزيت مع هايبوتنس اللي هو الفراكشن ده. بتبص على الجراف، هو مديلك اوبوزيت ولا هايبوتنس؟ مديك ومديني اوبوزيت، opposite بس يبقى هو عايز اعملي هايبوتنس. كروس. بس خلاص اعملي كروس. اوكي مستر، شكرا. اتفضل يا احمد، اتفضل يا بابا. تمام يا شباب. تمام يا مستر. ده برضو المفروض انك هتحل له اي سولفنج. بيقول لك انا عايز ساين سي، المفروض انت بالبص عرفت اجابتك اصلا، مش محتاج حاجه. ما ساين اوبوزيت اوفر هايبوتنس، يعني ايه اوفر هايبوتنس؟ اكيد الهايبوتنس مش بي، يعني الاجابه اللعبه بتمشي كده. الساين اوبوزيت اوفر هايبوتنس، اكيد الهايبوتنس مش بي. خلي بالك قال لك ده ايزوسيلس تريانجل وده هايت، ده هايت، وانا عارف ان الهايت اوف ايزوسيلس تريانجل بايسكت ذا بيز. شاطره يا لجين، انت شاطره. ليه يا عم يوسف؟ ليه يا عم يوسف؟ احنا قلنا ان ده 18 معايا اوبوزيت. ليه يا شوشو فندي؟ معايا اوبوزيت وادجيسنت، يعني ليه اكتبها ساين ليه؟ وانا بجيب سيره الهايبوتنس؟ انت عشان كتب لك اتش افتكرته هايبوتنس ولا ايه؟ مش فاهم. ما هو الهايت بايسكت ذا بيز، يعني دي ب 18 وعايز اعرف ده بكام. طب ما ده اوبوزيت مع ادجيسنت، اوبوزيت مع ادجيسنت يعني تان، يعني تان 76 ايكوال اوبوزيت اوفر ادجيسنت. هنعمل كروس يبقى هي 18 تان 76. ما تطلعليش انسر، هو مش جايبها بانسر، يعني ما تطلعليش انسر بكام. انا مش عايزها بانسر، هو عايزها على الفورم ده. شغال يا شباب. ممكن تاني يا مستر. الهايت بايسكت ذا بيز، الهايت بايسكت ذا بيز، يعني دي ب 18 ودي ب 18، هو عايز يعرف ده بكام. ادى الانجل، ما ده اوبوزيت وادجيسنت. ايه الرول اللي فيه اوبوزيت وادجيسنت؟ التان، يبقى التان 76 ايكوال اوبوزيت اللي انا عايزه اوفر ادجيسنت اللي هو 18. اعمل كروس يبقى 18 تان 76 ايكوال اللي انا عايزه. هو احنا ليه يا مستر قلنا اوبوزيت اوفر ادجيسنت؟ عشان ال 90 موجودة في النص، يعني في الاوبوزيت بتاعها هيبقى الهايبوتنس. لا، الانجل اهي، انا بحط ايدي عند الانجل اللي معايا، الانجل اهي، فده اوبوزيت مع ادجيسنت، انا ماليش دعوه بال 90 اصلا، ما اشتغلتش على ال 90. الانجل اللي عندي اهي وانا عايز اجيب ده، يبقى ده اوبوزيت مع ادجيسنت اهو، الانجل اهي، انا عايز اجيب اوبوزيت مع ادجيسنت لان ده اللي انا عايزه. اوبوزيت وادجيسنت يبقى تان، انا ماليش دعوه بال 90 اصلا ولا ليا مزاج فيها. شغال. تمام. تمام يا عم زياد. تمام. الانجل دي ب 53، ليه؟ لان الانجل دي ايكوال الانجل دي كورسبوندنج انجل حرف الزد، فالانجل دي ب 53. هو عايز يعرف السايد ده بكام. مستر سؤال، مش مم. التراينجل المفروض ان التوتال بتاعه كله 180؟ دلوقتي هنا 60 موجود، 60 و 90 يبقى المفروض دي يكون ب 30، فزي انا خليتها ب يا بابا 53. 6 ده طول السايد يا بابا، دي مش انجل، ده طول السايد، السايد ده اللي ب 6، السايد ده لا هو طوله 60. لا مش ايه فاهمة، ممكن حضرتك تفهمني؟ ده طول السايد يا بابا، السايد ده الحته دي طولها مش ميجر انجل، انا مش بقول لك دي ميجر انجل، ده طول السايد. يعني لما ادي طيب. لك ده تريانجل مثلا اقول لك ده ب 10، اه يبقى دي الانجل دي ب 10، طول السايد ده 10، اه اه ملوش دعوه تمام. بميجر الانجل. تمام يا مستر. صح، ايوه انت مهنج شكرا يا مستر. خدمه. تمام. طبعا مديك اوبوزيت وادجيسنت، يعني تان 53 ايكوال اوبوزيت اوفر ادجيسنت. عايز اجيب دينومينيتور بعمل ده ديفايد، عندي 6 اوفر تان 53، وهو خلي بالك مديك الفاليو بتاعها ايكوال اللي انا عايزه، ويطلع الاجابه جي. تمام يا شباب. اه والله تمام يا مستر. في بقى سؤال، خلي بالك دلوقتي امتحان السات والايست بقوا الاثنين حاجه، الاثنين بقوا حاجه، يعني الامتحان تقريبا ماشي بلح، ماشي بلح. سؤال 30 في الايست 50 سؤال والزمن 75 دقيقه لحد 30 بلح، بعدين 15 نص نص، وبعدين اخر 5 يعني هم اللي فيهم بالنسبه للسات هي نفس الليله،
بالذات انت عارف انت عندك 2 مديول من 1 ل 16 في مديول 1، بقى الخمسه اللي في الاخر يعني فيهم كده دردشه. مديول 2 نفس اللعبه برضه، مديول 2 نفس اللعبه، يعني هم كلهم الاثنين ماشيين على نفس النمط. فالمشكله الطالب اللي يدق على الاسئله اللي فيها تفكير ويطنش الاسئله السهله، اما جاله السهل بقى بالنسبه له مقرف. السؤال ده طبعا عارفين ان في طلبه اللي هم اعضاء جمعيه انصار الهبد اللذيذ، هو الطالب بيهبط بس ملوش دعوه بحاجه، هو اصلا مش فاهم حاجه، هو داخل بيهبط بس صراحه. يعني الراجل واضح وصريح بيقول لك والله انا بتاع الهبد. طبعا جاله السؤال ده وما شاء الله جاي جريدن، يعني الدنيا زي الطالب. اول ما طلع قام قايل لمامته قال لها والله العظيم يا ماما جالنا سؤال برول المستر عمره ما اداهولنا. فلقيت مامته مكلماني قالت لي يا مستر ده جالهم اسئله غريبه خزعبليه، حتى جالهم رول حضرتك ما اديتهملوش. ايوه تمام، انا ما اديتهمش صحيح لان ده مش رول، ده مش رول اصلا ولا التريجونومتريك يعرفه اصلا، ده سؤال اشتغاله بيشوف الطالب ده بيفهم وبيفكر ولا لا. هو حاطط لك ساين وكوزاين من باب انه بيشتغل. ايوه كريتيكال، ده معمول للطالب الذكي. قلت لها يا فندم السؤال ده مش معمول لابنك اصلا، ابنك اصلا بيهبط بس. ابنك كويس عارف ان الماس في جمع وطرح، هو لا عارف الرول ده خده ولا ما خدوش، هو مش عارف حاجه. السؤال ده اصلا ده مش رول اساسا، ده مش رول، ده سؤال طالب بيفكر بس، لكن ده مش رول. سؤال اي كيو عالي. شاطره شاطره، انا بحترمك جدا يا بنتي على فكره، يعني بجد لوجين انت الله اكبر بجد. والله جمانه أنا بحترم حضرتك جدا. والله يا بنتي انت طالبه محترمه محترمه، الله اكبر. انت شهود عايزة أقول بجد انت لحضرتك يا مستر حاجة بجد، أنا كنت أفشل طالبة في الماث بعد ما دخلت مع حضرتك وابتديت أشغل الأي كيو بتاعي. أنا أبتدي أستوعب الماث. لا بجد انت يا بنتي الله اكبر عليكي، شهود طالبه محترمه جدا، ما شاء الله بجد عليك بجد. انا بحترم، بتابعك ومتابع شكرا اجاباتك ومتابع كل حاجه بجد. انت حد محترم، طالب يشرف بجد والله. شكرا. بعتلك الإجابة يا مستر. ما شفتهاش ابعتها لي تاني. الواد زياد عصام غششها منين دي؟ شاطره يا مريم، برافو عليك، شاطر شاطر بجد. الطالب اللي حل السؤال ده شاطر. جمانه فين يا بابا؟ أنا بعمل لا ما هو 6 اللي انت بعتها دي نيله، ما انا قلت لك نيله. بجد. ايوه لما بعتها 6 قلت لك لا. ادي يا زياد، زياد عصام ايوه. غشيتها منين دي؟ ليه كده يا مستر؟ لا ده انا بسأل. لا يا مستر عيب كده، مسوك فيا شويه. مش قادر، ليه يا مستر؟ مش عارف مش راكبه معايا. هنشوف الامتحان الجاي. على رأيك. اوبا ده في امتحان جاي صحيح. اه يا مستر انت نسيت ولا ايه؟ مم. لا في، هو عايز 9 ساين ايه. طيب ما دي ايكويشن، يبقى اعمل دي تايم 9 ودي تايم 9 ودي تايم 9، هيطلع ان 9 ساين ايه ايكوال 18 ماينس 3 كوزاين ايه. طيب هو عايز 9 ساين ايه اللي هو ده الفاليو بتاعه اللي هو 18 ماينس 3 كوزاين ايه بلس 3 كوزاين ايه. شلنا دي مع دي يعني الانسر ايه. طب ما انا حللها صح يا مستر. طب ما انا ما قلتش حاجه، بس انت غشيشها منين مش عارف. الظاهر وربنا ما غشيشها من غششها يا الولد. مستر، انا عملتها عارف دغري اصلا 9 تايم 2. عارف بس انا بحب اهزر معاك ربنا يخليك يا مستر. اصلا. اه والله انا ما بحب تحمسنيش اهزر ليه يا معاك. مستر؟ هتديني بوزيتيف انرجي كده. برافو عليك يا حمزه. ايوه كده يا مستر. حمزه ايوه فهمتوا يا شباب؟ فهمنا يا مستر. فهمتوها ولا عيدوا تاني؟ شبابنا يا ضل الخير مفيش شبابنا. فهمناه يا مستر، تمام فهمناه. يا مستر. طيب هيجي لكم واجب كتير على التريجنومتري بارت 1. عايزه يتحل بشويش وبهدوء، عايزه يتحل بشويش وبهدوء وبترجع. يا ريت تراجع المحاضره. متفقين؟ تمام يا مستر. تمام يا شباب. والمحاضره الجايه في امتحان اللي بعدها يا مستر. اتكلمنا عليها كتير اللي بعد دكتورتنا. الجاي يا نعم مستر. اللي بعد الجاي يوم السبت الجاي يا مستر. خلاص ماشي اوكي، بس انا عايز اقول لكم حاجه. امتحان 40 سؤال 40 دقيقه بس امتحان بامان. امتحان محترم اهو، بقولها من الاول اهو محترم. نبدا بقى نشتغل كده الشغل الجميل. تمام يا مستر. يلا بالتوفيق لكم يا شباب. باي باي. باي.